ديال هذا النهار ديال ريش بونت. كيف كتشوفوا كتجي هائله، يعني حلوه تقليديه سهله. هذه الكميه اللي عطاتني بالنسبه يعني كاسه ديال البيضات. كنتمنى ان شاء الله ان هاد لا فيديو ديال هذا النهار يكون من الاعجاب ديالكم، وحتى نتوما ان شاء الله تحضروا في بيوت ديالكم هاد الحلوه البسيطه واللي سهله وفي متناول الجميع. ونبقاو دائما ان شاء الله مع تحضيرات ديال حلويات يعني العيد باذن الله في مقترح اخر وشكل اخر باذن الله، دائما مع الحاجه اللي سهله وبسيطه كيف العاده. الا عجبتكم لا فيديو ديالنا ما تنساوش يعني دعموا القناه ديالنا بالاشتراك واللايك للقناه، وكذلك تفعيل الجرس باش دائما توصلوا بالجديد. وان شاء الله نكمل معكم من ضمن حلويات العيد، نكمل معكم ان شاء الله في وصفه اخرى باذن الله. عليكم كي درتوا لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وبخير. لقاكم هذا الفيديو هذا في اتم الصحه والعافيه. عواشركم مبروك ان شاء الله يا ربي، وكنتمنى هاد العشر الاواخر يعني تحققوا فيها امنياتكم يا ربي، وتقبل منا الله ومنكم الصيام والقيام وسائر الاعمال باذن الله. غادي نبداو يعني في التحضيرات ديال الحلويات ديال العيد. واليوم ان شاء الله يعني ما كايناش شي دار ما كتخطاهاش هاد الحلوه كيف شفتوا في الصور اللي هي ديال ريش بوند. غادي نعطيكم بالطريقه ديالي اللي سهله بدون زبده، كتجي رائعه هشيشه كتذوب في الفم. غادي ندوزو دابا ان شاء الله المقادير الطريقه ديال التحضير. كيف كتشوفوا هنايا عندي 2 معالق ديال المايزينا. انا غادي نستعمل فيها مايزينا، كاين اللي ما كيديرش مايزينا ولكن انا كنستعملها فيها كتجي زوينه بزاف يعني كتجي هشيشه. عندي هنايا كاس ديال الزيت، يعني كاس ديال العنبه عامر ما يوازي يعني 150 ملل او لا كاس ديال العنبه يعني الكبير كياخذ 200 ملل، ولكن انا هذا اللي استعملت يعني ديال العنبه اللي كنعرفوا كيهز 150 ملل. عندي كاس ديال العنبه عامر مزيان ديال السكر عامر حتى الفم، يعني لان غنستعمل هنا 3 ديال البيضات، بامكانكم يعني تستعملوا 2. وعندي هنايا جوج ديال لي ساشي ديال الفاني. وعندي خماره وحده ديال الحلويات. وبالنسبه للدقيق حسب الخليط عندي قبيصه ديال الملحه. غادي ندوز دابا ان شاء الله على بركه الله للطريقه ديال التحضير. دونك هنا عندي القبيصه ديال الملحه غادي نضيف عليها ان شاء الله. غادي نستعمل 3 ديال البيضات اللي كيكونوا بدرجه حراره ديال المطبخ. يمكنكم يعني تخلطوا هذه المقادير هذه كامله في شي خلاط او في شي حاجه نتوما كتستعملوها. غادي نضيف الفاني، كيجي زوين هاد الريش بوند هذا. غادي نخلط مزيان هاد المكونات ديال البيض والسكر حتى يندمجوا مزيان، ومن بعد غادي نضيف عليهم ان شاء الله الزيت. خصهم مزيان يندمجوا مع بعضياتهم. اللي بغى يضيف الزهر بامكانه يضيف يعني كمكون اللي هو الزهر. هنا كنضيفوا الزيت مزيان وكنخلطوا الكل. بامكانكم تزيدوا حتى لي زيت ديال الحامض اللي عندكم زيدوهم. صافي كنبقى كنخلطوا هكا، ومن بعد غادي نضيفوا دابا ان شاء الله النواشف اللي هي يعني المايزينا والخماره والدقيق، كلشي بدقه واحده. من بعد ما خلطت كيف كتشوفوا معايا هنايا غادي نضيف دابا ان شاء الله المايزينا. اللي بغى يضيف شي نكهه اخرى او شي حاجه كيحبدها فماشي مشكل. دونك لصقت هنايا غادي ندير الخماره
استعملت خماره وحده، انا ما كنبغيش يعني الطبخ يجي اكثر من القياس، ونبقى نضيف بيان سور هكا الطحين شويه بشويه. هنا كيف كتشوفوا معايا كنبقى كنضيف الدقيق شويه بشويه حتى تنكمل الخليط اللي عندي، يعني حتى تنكمل الدقيق اللي عندي كامل. والشكل ديالهم لازم يكون يعني شكل اللي هو يعني ماشي قاصح، يعني العجينه ما خاصهاش تكون قاصحه، بالعكس خاصها تكون يعني خفيفه، ما تكونش يعني قاصحه بزاف. كنبقى كنجمع فيها هكذايا حتى تنكمل الكميه اللي عندي ديال الدقيق كامله. دونك هذه هي العجينه ديالنا كيف كتشوفوا. انا هنايا وجدتها وكملت، غادي نبدا دابا ان شاء الله غادي نكونها هكا. انا ما غنبغيهش كبير يعني بزاف، كيف كتشوفوا الشكل ديالها ما كتجيش يعني نهائيا، ما كتجيش العجينه اللي قاصحه، كتكون رطبه. غادي نبدا بحال هكذا ونحطها يعني في انا ما كنبغيهش كبير بزاف، كنبغيه يعني يكون صغيور. غادي نبدا على هذا الشكل هذا، كنوضع في لاطا اللي كنكون حاطاها حدايا. نحاولوا نديروهم يعني في نفس مع فيهم الخميره، فهما غادي يتنفخوا بطبيعه الحال. صافي كنبقى بحال هكذايا حتى نكمل ان شاء الله ونرجع معكم. الحلوه ديالنا ها هي كيف كتشوفوا. من بعد ما انا شكلتها كلها، هذه هي الكميه اللي عطاتني. دابا ان شاء الله الفران كيكون سخون، كندخلوها ليه، كتاخذ فقط اللون اللي هو كيكون ذهبي، يعني ما خاصهاش تكون يعني محمره بزاف. ومن بعد ان شاء الله نواصلوا يعني التتمه ديال كي كنديروا. من بعد ما غادي ان شاء الله طيب غادي نوريكم كي غادي نديروا لها باذن الله. كنظن كلشي كيعرفها. غادي نديروها ان شاء الله في لا كونفيتور، ومن بعد ندوزوها في الكوك. الحلوه ديالنا هي هذه كيف كتشوفوا معايا. ها هي طابت هانتوما كي كتجي. غادي نبداو بحال هكا، غنضعها في لا كونفيتور، غنبداو نوضعها في الكونفيتور بحال هكذا. غادي نبدا نديرها بحال هذا الشكل هكا. ضروري اننا من هذه المرحله هذه هكذا لا كونفيتور كيكون داك الخفيف، باش يعني في هذه المرحله هذه غادي نضيف واحد شويه ديال الماء زهر في هذا الكونفيتور هذا. كنضيف عليه شويه ديال الماء زهر. غادي تشوفوا معايا دابا ان شاء الله غادي نضيفو في هذا الكونفيتور. انا استعملت هنايا خلاص كما كنعرفوا يعني دائما كنستعملوا لا كونفيتور ديال المشماش. غادي نبقى بحال هكا وغادي نخليه كيتشرب مزيان هذا الكونفيتور هذا. عاد من بعد لاقي وحده مع وحده نديرهم في الكوك. كتكون نوعيه يعني مزيانه. كيف شفتوا هذا كوك مطحون مزيان، يعني داك النوعيه المزيانه، يعني ميدم كيف كتشوفوا ميدم بزاف. غادي نكمل معكم جميع المراحل. كيف كتشوفوا معايا كنبقى كندير لا كونفيتور بحال هكذا، وكنبدا كنهز وكندير يعني يد كتكون في الكونفيتور ويد كتكون هكذا. بهكا كيكون ريشبونط ديالنا واجد على هذا الشكل هذا. وكنوضعوه في الطبق ديال التقديم بيان سور هكذا. وكنبقاو على هذا الشكل هذا. ملي كتكون الحلوه سخونه ما كيلاقش انكم تسخنوا نهائيا هذا لا كونفيتور هذا، ولكن ملي كتكون الحلوه بارده فضروري اننا كنسخنوه. هذه الطريقه غادي نكمل ان شاء الله ونرجع معكم. وهذه هي الحلوه ديالنا ديال هذا النهار ديال ريشبونط. كيف كتشوفوا كتجي هائله، يعني حلوه تقليديه سهله. هذه الكميه اللي عطاتني بالنسبه يعني كاسه ديال البيضات. كنتمنى ان شاء الله ان هذا لا فيديو ديال هذا النهار يكون نال الاعجاب ديالكم، وحتى نتوما ان شاء الله تحضروا في بيوت ديالكم هذه الحلوه البسيطه واللي سهله وفي متناول الجميع. ونبقاو دائما ان شاء الله مع تحضيرات ديال حلويات يعني العيد باذن الله في مقترح اخر وشكل اخر باذن الله، دائما مع الحاجه اللي سهله وبسيطه كيف العاده. الا عجبتكم الفيديو ديالنا ما تنساوش يعني تدعموا القناه ديالنا بالاشتراك واللايك للقناه، وكذلك تفعيل الجرس باش دائما توصلوا بالجديد. وان شاء الله نكمل معكم من ضمن حلويات العيد، نكمل معكم ان شاء الله في وصفه اخرى باذن الله.